السلام عليكم البنات، معكم مدام خديجة من الشركة ديال مايفا بيجو. هانتوما كتشوفوا كلشي غادي يتسائل، غيقول لي هادي مالها كتصور الفلوس، علاش مصوره هاد عرام ديال الفلوس؟ تبارك الله ما شاء الله. هادي البنات راه ماشي ال commission ديالي كاملة، هادي الا قلت لكم ناقص فيها الربع في ال commission او لا اكثر شوية من الربع. خديت عطيت اللي غيتعطى، خلصت اللي غيتخلص، خلصت منها شحال من حاجة كنت هزاها. اذا باش تعرفوا بان بصح الشركة ديال مايفا بيجو كتعطي. انا خدمت من داري ومن وسط وليداتي والحمد لله، هذا رزقي، هذا حلالي، هادو الفلوس دمرت فيهم وخدمت فيهم، وبامكان اي وحده فيكم كتشوفني انها تخدم فيهم ودير الفلوس. العيالات اللي كيقولوا لك حنا ما عندناش المصروف بزز باش كنكملوا الشهر، ما كيشيط ليناش الفلوس بزاف، والشكاوي والشكاوي، هذا غالي، les couches غالي، الحليب غالي، الكرا غالي، المصروف غالي. اليوم جيتك بفرصه من ذهب باش ديري الفلوس من دارك، من وسط وليداتك. التجارة الحرة، التجارة الالكترونية، surtout في شركة مايفا بيجو، لاننا كتخلصوا نهار واحد في الشهر. صراحة الشركة عطاتنا بزاف ديال الحوايج، عطاتنا الاستقلال المادي، عطاتنا الاستقلال المعنوي، وعطاتنا الاستقلال النفسي. لان فاش كيكونوا عندك الفلوس النفسية ديالك كتقاد، فاش ما كيكونوش عندك الفلوس راه كتولي مأزمه، كتولي تفكري في المصروف، تفكري في مدرسه الدراري، تفكري في اللباس ديالهم، تفكري في بزاف ديال الحوايج. اذا البنات هاد الفلوس بالنسبة اللي بغات دير الفلوس تجي معنا لشركة مايفا بيجو. انا ما كنفوحش عليكم بالفلوس وكنقول لكم شوفوا شنو عندي، لا، انا هاد الفلوس درتهم حيت انا كنت محتاجه، حيت انا كنت واقفة، حيت انا باغا العوين، حيت انا باغا نقري ولادي، حيت انا باغا نعاون راجلي، حيت انا باغا نعاون داري. هادشي باش انا دخلت لهاد الشركة هادي باش ندير انا الفلوس وباش نبرع وليداتي وباش نبرع والديا لما لا. فاللي بغات تسجل معنا تجي مرحبا بها، راه تسجيل بالمجان وتخدمي من وسط وليداتك ومن قلب دارك فقط ب0 درهم. تجي تسجلي معنا ب0 درهم، تسجيل بالمجان. واللي بغات تخدم راه نوريوها الطريقة الصحيحة للعمل ولكسب الاموال بالحلال. كانت معكم مديره في شركة مايفا بيجو مدام خديجه، واهلا وسهلا. اللي بغات دير الفلوس مرحبا بها، الفلوس راه كاينه، خص غير بنادم يقلب عليها، خص غير بنادم يعرف كيفاش غادي يصور هاد الفلوس بالحلال. كنعاود نكرر، بالحلال.